اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا احلى اخوات في الدنيا؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض احلى واطعم صينيه رقاق باللحمه. هنعملها باسهل طريقه واحلى طعم. يلا بقى بينا نشوف هنعمل الرقاق القمر بتاعنا ده ازاي. انا معايا طاسه حطيتها كده على النار، حطيت فيها كده معلقه زبده او سمنه، وهنبدا بقى نعصج اللحمه. معايا كده حوالي ربع كيلو من اللحمه المفرومه. هنشوحها كده لمدة بس دقيقتين لحد بس ما لونها يتغير معانا. طبعا لازم تفككيها كده وهي على النار، علشان طبعا ما تلزقش ببعضها. هضيف كده معلقة صغيرة من الفلفل الأسمر، وهنديها كده تشويحة لحد ما لونها يتغير معانا بس لمدة حوالي دقيقتين. هضيف كده حوالي 3 فصوص من الثوم، انا مقطعاهم قطع صغيرة او مهروس. وبعد كده هضيف البصل. انا معايا حوالي ربع كيلو من البصل، ربع كيلو اللحمة عليه حوالي ربع كيلو من البصل، متقطع صغير بالشكل ده او مفروم. نقعد بقى نشوح فيها كده لحد ما البصل يدبل معانا. طبعا النار ما تكونش عالية، تكون النار وسط عشان اللحمة ما تتلسعش منك. هضيف بقى الملح، طبعا الملح لحد ما اللحمة تتظبط معانا. كده خلاص اللحمة اتعصجت معانا. نبدأ بقى نعمل نجهز كده صينية الرقاق. انا معايا كده شوربة، طبعا الشوربة دي اهم حاجة يكون دسمة. طبعا لو الشوربة بتاعتك مش دسمة هتضيفي كده معلقة زبدة او سمنة فيها. طبعا الشوربة متظبطة من التوابل ومن الملح. طبعا سخنة، ما يكونش سخنة قوي. هنزل بقى بالرقاق كده في قلب الصينية انا دهناها معلقة من الزبدة او السمنة، وهرص كده فيها الرقاق. طبعا ده الرقاق اللي انا كنت عاملاه معاكم على القناة. هنزل كده بواحدة واحدة كده واروح مطلعها على طول. طبعا ما تبلهوش قوي عشان ما يتهريش منك. هضيف كده حوالي بس 5 تحت و5 فوق. في النص كده بقى هضيف اللحمة. هوزعها كده على وش الرقاق كله بالشكل ده. وهضغط كده باللحمة كده على الرقاق. بالمعلقة كده هضغط كده اللحمة على الرقاق عشان لما نيجي نقطعه وكده اللحمة ما تنزلش منه، تبقى اللحمة لازقة في قلب الرقاق. وبعد كده هروح اعمل باقي كمية الرقاق زي ما عملنا في الخطوة الأولانية. هنزل كده واحدة واحدة كده واروح حطها على الصينية. طبعا انا هعمل برضو 5. انا عملت 5 تحت و5 فوق. وبعد كده هروح مجهزة. انا معايا كوباية من لبن الحليب. هضيف كده معلقة من الزبدة او السمنة، هقلبهم كده مع بعض. هنقطعها الاول قبل ما نسقيها. طبعا الخطوة دي مهمة قوي، اللي هي اللي انت تسقي الرقاق باللبن قبل ما يدخل الفرن، علشان يبقى معاكي الرقاق مورق ويبقى طري زي كأنك عامله فطير مشلتت بالظبط. هنقطعه الاول كده بالشكل ده. وبعد كده هنسقي الصينية بتاعتنا. هنسقيها بقى كلها بالشكل ده. وبعد كده بس هسيبها كده حوالي بس 5 دقايق بس لحد ما تتشرب اللبن والزبدة. وبعد كده هدخلها الفرن على درجة حرارة 220 في الصاجة. طبعا انا منزلة الشبكة على الصاجة بالشكل ده لحد ما تستوي معانا.
طبعا اول ما تطلعيها تروحي ايه مغطياها عشان بس ترد من حرارة الفرن، ميبقاش الوش ايه ناشف. هنسلكها بس كده بالسكينة، وهنطلع كده قطعة وهنشوفها مع بعض. ما شاء الله تحفة في منتهى الجمال، اكنك عاملة فطير مشلتت بالظبط. اعمليها بايدك القمر وهتاكلي احلى واطعم رواق باللحمة. جربوها على طريقتي ان شاء الله هتعجبكم. نتقابل ان شاء الله مع فيديو جديد.